السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم أما بعد، ازيكم يا شباب؟ كيف الحال؟ النهاردة إن شاء الله عايزين نتكلم عن ال Directory Structures، أو إحنا المرة اللي فاتت عملنا انستول للسيمفوني وكريتنا بروجكت كده، مينيمم بروجكت أو اللي هو الويب بروجكت أو كومبليت بروجكت من السيمفوني. النهاردة بقى عايزين نتكلم عن إيه الفايلات اللي نزلت، بتستخدم في إيه، بحيث إن إحنا نفهم بس الاستراكشر بتاع السيمفوني أبلكيشن أو الانيشاليزيشن بتاع السيمفوني ابلكيشن. طيب، تعالوا نشوف هنا. هنلاقي ان احنا عندنا شويه فايلات كده قليلين قوي. تعالوا نبتدي من تحت خالص، نخش بقى في الفولدرز في الاخر. اول ملف اللي هو السيمفوني دوت لوج، طبعا الحاجات دي تخص البي اتش بي ستورم. تمام. فاول ملف احنا منزلينه اللي هو السيمفوني دوت لوج. ايه بقى السيمفوني دوت لوج ده؟ السيمفوني دوت لوج ده بيستخدمه السيمفوني فلكس. هنتكلم بالتفصيل ايه هو السيمفوني فلكس وايه فايدته وبيعمل ايه. ولكن السيمفوني دوت لوج ده ملف بتستخدمه السيمفوني فلكس عشان خاطر يعمل لوك لكل الريسيبتس الموجوده في الابلكيشن بتاعك. ايه بقى الريسيبتس دي؟ عايزين نفرق ما بين حاجتين: الباكجز ودي الموجوده في الكومبوزر واللي هي هتنزل في الفاندر فولدر، تمام، والريسيبتس دي اللي موجوده في برضه موجوده في الفاندر ولكن هتنزل من خلال السيمفوني فلكس. دي اللي حاجه كده ايه في النص ما بين هي الباكج وفي نفس الوقت ما بين ان هي فلكس او سيمفوني ريسيبتس. فالسيمفوني دوت لوك بيعمل نفس دور الكومبوزر دوت لوك ولكن في الريسيبتس بتاعه السيمفوني بيستخدمها السيمفوني فلكس. تمام. الملف الثاني وهو ال phpunit.xml.dust. ده عباره عن ايه؟ ده الملف بتاع التست يونت بتاعتك او البي اتش بي يونت اللي بتستخدمه عشان خاطر تعمل كاستمايزيشن او كونفيجريشن للتستس بتاعتك. طب ايه بقى الفرق ما بين البي اتش بي يونت دوت اكس ام ال دوت داست والبي اتش بي يونت دوت اكس ام ال؟ ايه الفرق بين الاثنين وليه اصلا في كلمه داست موجوده؟ الفكره كلها يا باشا ان انت يكون عندك ملفين. انت لو عندك ملف بي اتش بي يونت دوت اكس ام ال، تمام، وعندك ملف تاني phpunit.xml.dust، البي اتش بي يونت هيلود البي اتش بي يونت دوت اكس ام ال بس. ده ليه؟ طيب ليه اصلا كلمه الداست دي موجوده؟ عشان خاطر يديك الامكانيه ان انت ترفع الكود ده او ترفع الملف ده على الفيرجن كنترول زي الجيت مثلا او الاس في ان. تمام. بس البي اتش بي يونت ده ممكن يبقى يكون موجود عندك بس في الانفايرمنت بتاعتك، بحيث ان انت عايز تعمل كاستمايزيشن ما تترفعش على الفيرجن كنترول. يعني مثلا عايز تعمل شويه حاجات كده خاصه بيك في الكونفيجريشن بتاعتك انت، تفرق ما بينك انت وما بين اي ديفلوبر تاني. فاللي هيكون كومن واللي هيكون موجود على الفيرجن كنترول هو البي اتش بي يونت دوت اكس ام ال دوت داست، ولكن الملف بتاعك انت اللي هيعمل اوفر رايت لكل الكلام ده اللي هو هيكون بي اتش بي يونت دوت اكس ام ال. تمام. فده اللي موجود، ده الكومنت، ده اللي هيتعمل له كومنت على الجيت. تالت ملف واللي هو الكومبوزر دوت لوك، وده لو انت بتستخدم الكومبوزر عارف يعني ايه كومبوزر دوت لوك. ده اللي هو الكومبوزر بيعمل لوك لكل الباكجز. انت مستخدم انهي فيرجن من السيمفوني، مستخدم انهي فيرجن من اي حاجه، مستخدم في كل الفيرجنز دهات بيديك بالظبط، بحيث ان انت لو خدت الكود بتاعك ده بعته لاي حد تاني يقدر ينزل نفس الفيرجنز بنفس الكاتيجوريز اللي موجوده في الكومبوزر دوت جيسون. تمام. فده بيعمل لوك كده، بيقفل على الملفات او على الفايلات او على قصدي الباكجز الموجوده جوه الكومبوزر دوت جيسون. اتكلمنا كتير بقى عن الكومبوزر دوت جيسون، واكيد انتوا كباك اند ديفلوبرز او يعني كناس في البي اتش بي فاهمين الكومبوزر، وان شاء الله ممكن ان احنا نعمل كورس كامل عن الكومبوزر واستخداماته وازاي تبقى ايه، تبقى ادفانسد ليفل في الكومبوزر ان شاء الله. ولكن عموما الكومبوزر دوت جيسون ده بقى اللي فيه كل الفايلز او كل اللايبريز وكل الباكجز اللي انت محتاجها. طبعا الحاجات دي كلها زي ما قلنا، دي الفايل ده موجود في السيمفوني داش سكيلتون. ده اللي موجود فيه اللي كده الانت ابلكيشن بتاع السيمفوني، وكاتب ان هي مثلا السيمفوني فيرجن بتاعتنا 5.3.1. ده الستيبل فيرجن زي ما شفنا المره اللي فاتت، وفي نفس الوقت مستخدم كل الحاجات المطلوبه في الريكوايرمنتس هنا او الريكوايرد كالدوكترين وكالبي اتش بي 7.2.5. تمام. تقدر انت طبعا تعدل فيه براحتك وتزود حاجات براحتك. وفي نفس الوقت في هنا في الريكويرمنتس او الريكواير دوت ديف اللي بتستخدمها في الديفلوبمنت بس، زي مثلا بي اتش بي يونت والبي اتش بي بي اتش بي يونت بريدج للسيمفوني وحاجات كده اتكلمنا عليها المره اللي فاتت. طيب، نيجي بقى في دوت جيت اجنور. لو انت شفت الكورس بتاعي بتاع الجيت، انا اتكلمت بالتفصيل عن جيت اجنور واتكلمنا حتى عن الليفلز بتاعته عامله ازاي. ولكن الجيت اجنور ده باختصار يا شباب هو الملف اللي انت بتضيف فيه كل الحاجات اللي انت مش عايزها تترفع على البي اتش بي او قصدي على الفيرجن كنترول زي الجيت. عشان كده مثلا زي ما قلنا هنا هتلاقي ان البي اتش بي دوت يونت دوت اكس ام ال مش موجود اوريدي، ولكن انت لو عملته
عشان خاطر انت عايز تعمل custom valid configuration للتست عندك، هنا مش هيترفع على الفيرجن كنترول زي الجيت. تمام. عندك بقى دوت environment دوت test ودوت environment، دول environment variables، دول environment files اللي هنتكلم عليهم بالتفصيل ان شاء الله لما نروح لجزء الconfigurations وازاي انت تعمل environments وازاي اصلا تعمل لود للenvironment variables جوه السيمفوني. تمام. فده لا للenvironment اللي هي التست، وده للlocal environment وهنتكلم عليهم برضو بالتفصيل ان شاء الله. الفندور ده بقى اللي فيه كل ال third parties libraries like السيمفوني like كل حاجة بينزلها الكومبوزر دوت جيسون هتلاقيها موجودة فين؟ في الفندور ده. طبعا الفولدر اللي انت ما بتلعبش فيه خالص. الفار ده بقى اللي موجود فيه كل الكاشز بتاعتك، زي مثلا الكاشز اللي هتعملها السيمفوني وفي نفس الوقت دي their environment. يعني مثلا لو انت عندك دلوقتي كده الكاستم environment او اللي شغال حاليا، لما شغلنا السيرفر كان فيه div environment بس، ولكن ممكن انت يكون عندك كذا environments، مثلا تشغل البرودكشن environment تشغل التستنج environment، فهيكون عندك تو folders، واحد للديفلوبمنت واحد للتستنج والتالت مثلا للبرودكشن. وممكن طبعا تضيف environments براحتك. وفي نفس الوقت هنا اللوجز، لو انت ايه عايز تعمل لوجز هتلاقي اللوجز موجوده هنا، وتقدر طبعا تغير في الدايركتوري، وكل ده هنتكلم عليه بالتفصيل ان شاء الله. نخش بقى الفولدر اللي بعده واللي هو الترانسليشنز. الترانسليشنز فولدر ده بقى اللي فيه كل الملفات بتاعه اللغات. يعني ايه كل اللغات؟ يعني انت مثلا انت لو بتستخدم سيرفيس زي مثلا فريز اب او اي سيرفيس للترانسليشنز، انت بتنزل الملفات بتاعتك كلها تمام عن طريق انها تكون XML فايلز او YAML فايلز، دي بتستخدمها جوه السيمفوني بحيث ان انت تعمل ترانسليت لكل التكست اللي موجود عندك في الابلكيشن بسهوله. انت بس بتجيب الكي، ممكن نتكلم بده بالتفصيل برضو ايه ان شاء الله بعد كده. بس الفكره ان انت هنا بتحفظ كل الملفات الخاصه بالترانسليشن اللي بيستخدمها الترانسليتور كومبوننت جوه السيمفوني. طيب ايه لازمه الجيت اجنور هنا؟ لازمته زي ما قلت في كورس الجيت، ان انت عشان خاطر يبقى فيه فولدر، طالما فولدر فاضي عشان خاطر الفولدر ده يترفع على الجيت لازم يبقى جواه ملف اللي هو دوت جيت اجنور. تمام. نفس الكلام بقى في التيست هنا، ده بقى اللي هيبقى فيه كل التيست كيسز بتاعتك وكل اليونت تيست بتاعتك اللي انت عايز تعملها. وفي نفس الوقت في ملف اسمه bootstrap.php، ده اللي هو بيعمل كاستم بوتسترابنج للكيرنل بتاعك، بحيث ان انت عايز تزود شويه configurations، عايز مثلا تكريت الداتابيز، عايز تعمل ترن الفيكشرز، عايز ترن شويه حاجات كده، ده بيديك كاستم بوتسترابنج للتيست بتاعتك. تمام. طيب نروح اللي بعده اللي هو التمبلتس. زي ما قلنا ان احنا نزلنا الفول ابلكيشن بتاع السيمفوني من السيمفوني سكيلتون، وده معناه ان انت عندك الفيوز، فالفيوز كلها هتبقى موجوده في التمبلتس. عشان كده في البيز دوت اتش تي ام ال دوت ويك، ده اللي انت اصلا شايفه فين؟ شايفه في الويب بيج لما فتحناها المره اللي فاتت وهنفتحها دلوقتي. تمام. فده كده كل الفيوز هتبقى موجوده هنا اهو. نيجي بقى في السورس، وده اللي هتقضي عليه معظم وقتك. معظم وقتك يعني ايه؟ يعني معظم الوقت اللي انت هتقضيه جوه الابلكيشن بتاعك هتقضيه جوه السورس، ده اللي بقى فيه كل ملفات البي اتش بي بتاعتك. طيب متقسمه لكذا حاجه. اول ملف وده الكيرنل، ده بقى الروت بتاعك او الكيرنل ابلكيشن بتاعك، ده اللي انت بترن فيه بتنادي على الكونفيجريشنز، بتعمل انيشاليزيشن لكل الباندلز، وبتعمل الاوتو لود بتاعك، وبتعمل كل حاجات كتير قوي في الكيرنل كلاس. طيب في الريبوزيتوريز دي بقى الخاصه بالدوكترين، دي الحاجات اللي هتروح تجيب حاجات من الداتابيز، او دي الداتا اكسس لاير الخاصه بيك انت، اللي هي الريبوزيتوريز الخاصه بكل الانتيز اللي انت هتعملها داخل الابلكيشن بتاعك. الانتيتيز ودي عباره عن الكلاسز او التيبلز اللي انت هتاخدها وهتضيفها في الداتابيز بتاعتك. كل ده طبعا لو الناس مش فاهمه هنتكلم عليه بالتفصيل، ولكن احنا بس عايزين نشرح ايه هي الفولدر ستراكشر بتاعه البروجكت بتاعنا حاليا. طيب ونخش برضو على الكنترولرز، ودي بقى اللي هيبقى فيها كل الاي بي ايز بتاعتك، كل الراوتس، كل الكنترولرز الخاصه بالابلكيشن بتاعك. تمام. نروح بقى على البابليك، وده بقى اللي فيه الفرونت كنترولر. يعني ايه فرونت كنترولر؟ يعني اول فايل هتروح عليه الويب سيرفر بتاعك، يعني مثلا البي اتش بي بيلت ان ويب سيرفر، او اي بقى ويب سيرفر زي اباتشي زي انجن اكس او اي ويب سيرفر، هيشغل ايه؟ هيشغل الفايل ده اللي هو الاندكس دوت بي اتش بي، ده الروت فايل بتاعك اللي هو بيرن الكيرنل بقى ويبتدي ان هو ايه يستقبل ريكوست ويبعت الريسبونس. تمام. المايجريشنز تيبلز او مايجريشنز فولدر، ده بقى اللي فيه كل المايجريشنز ليست اللي انت هتكريتها من خلال الدوكترين. تمام. وده طبعا هنتكلم عليه برضو بالتفصيل، لكن كل بقى الفايلز او كل المايجريشن فايلز او الفيرجنز اللي موجوده هتبقى موجوده جوه الفولدر ده. الكونفيج فايل ده بقى من ضمن اهم الحاجات الموجوده في الابلكيشن بتاعك، اللي هو بيبقى فيه كل الكونفيجريشنز فايلز بتاعتك.
يعني ايه configuration files؟ يعني انت مثلا عايز تعمل الباسوردز بقى والكاستمايزيشن بتاعتك كلها واليو ار الز والكلام ده كله بيبقى موجود في الكونفج فولدر. الباكجز بقى ده هنتكلم عليه برضو بالتفصيل لما نيجي نروح على جزء الكونفجريشنز، ولكن هنا تلاقي فيه 3 فولدرات، ايه هما؟ الديفلوبمنت والبرودكشن والتست. ايه هما ال3 دولت؟ زي ما قلت قبل كده ان السيمفوني بتبتدي معاك ب 3 environments، واحد اللي هو الديفلوبمنت، الثانيه اللي هو البرودكشن، والثالث انفايرمنت اللي هي التست. كل انفايرمنت منهم بيبقى ليها كاستمايزيشن، يقدر ان انت تعدل على الكونفجريشن بتاعتها على حسب هو في انهي انفايرمنت، والترتيب بتاعهم ثابت والترتيب بتاعهم هيتاخد في الحساب. يعني قصدي الترتيب بتاعهم مهم جدا، ترتيب دخول الفايلات او ترتيب الفايلات نفسها، لان هو بيعمل اوفر رايت، الفايل بيعمل اوفر رايت للفايل اللي بعده. تمام، وهنتكلم بالتفصيل بالظبط لان ده جزء مهم جدا. لكن زي ما قلنا في 3 environment، طبعا انت تقدر تضيف طبعا اي environment تانية زي stagings demo QAs، اي environment تقدر تضيفها. وبقيه الانفايرمنتس دول بقى دي الحاجات الخاصه بالسيمفوني نفسها. يعني مثلا الكاش هنا هتلاقي هنا ان الفريم ورك الكونفجريشن بتاعتها، هتلاقي الدكتورين كونفجريشن بتاعته، الدكتورين مايجريشن، فين الباس، فين مش عارف ايه، هنا النوتيفاير، الراوتنج، السكيورتي، التويك تمبلتس، الفاليديتور. كل الحاجات دي كومبوننتس خاصه بالسيمفوني، بيتعمل لها فاليديشنز او بيتعمل لها قصدي الكونفجريشن بتاعتها في فايل معين. في سيمفوني 3 او سيمفوني 4 قبل الفلكس كان كله بيبقى في فايل واحد بس اسمه config.yaml فايل، لكن هنا للتبسيط عملوها كل كومبوننت ليه فايل لوحده. تمام. طيب في نفس الوقت هنا الراوتس دي بقى الراوتس اللي انت هتستخدمها زي الانوتيشن راوتس والفريم ورك اللي موجوده عندك. وفي نفس الوقت هنا مثلا دي الباندلز فايلز، ده كده كل الباندلز اللي موجوده حاليا. طبعا لما تيجي تعمل انستول لباندل جديد لازم تعمل له هنا انيبل، وهتعمل انيبل على حسب الانفايرمنت اللي انت عايز الباندل ده يبقى متاح فيها. طبعا زي ما قلت برضو احنا بنتكلم عموما ايه هي الملفات اللي عندك عشان خاطر الناس ما تصعبش الامور على نفسها. البريلود ده بقى اللي بيتعمل بريلود قبل الكيرنل، قبل البوت سترابنج. والراوتس والسيرفيسز دي السيرفيس اللي انت عندك في السيستم، ودي الراوتس اللي انت هتضيفها مثلا في الباس الفلاني بيروح على الكنترول الفلاني، وهكذا لو ما استخدمتش الانوتيشن. تمام. واخر فولدر اللي هو البن فولدر ده فيه تو فايلز بس، واللي هم السكريبت فايلز او الباش فايلز، اللي هو الكونسول فايل والبي اتش بي يونت. الكونسول فايل ده اللي انت هترن عليه شويه كوماندز كتيره جدا هنستخدمها وهنشرحها بالتفصيل، والبي اتش بي يونت ده اللي بيسهل عليك ان انت ترن التيست بتاعتك من خلال كوماند بسيط جدا. تمام. احنا كده خلصنا الفولدر ستراكشر. للاسف احنا عدينا ال10 دقايق، لان انا كنت يعني من ضمن اهم الحاجات اللي كنت عايز اعملها ان الفيديو ما يعديش 10 دقايق، ولكن عشان خاطر اشرح باستفاضه ايه هو الفولدر ستراكشر بتاعنا حبيت ان احنا ايه نتكلم بالتفصيل، فعشان كده الفيديو عدى ال10 دقايق. طيب احنا كده خلصنا الفولدر ستراكشر، شرحنا كل ملف بالتفصيل هو بيعمل ايه. وان شاء الله المره اللي جايه هنتكلم عن ازاي ان انت تستخدم الاي دي اي اللي هو البي اتش بي ستورم، وليه اصلا هنستخدم البي اتش بي ستورم، وازاي ان انت تكستمايز البي اتش بي ستورم عشان يبقى كويس معاك جدا ويبقى كومباتبل كده مع السيمفوني ويفيدك كتير في السيمفوني ديفلوبمنت. شكرا لكم جدا، واي اسئله واستفسارات وتعليقات انا موجود على اي سوشيال ميديا. وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.